كان هناك رجل بناء، وكان يبني بيوتا لإحدى الشركات، ولما كبر في السن أراد أن يستقيل، فأتى إلى رئيس الشركة فقال له: أريد الاستقالة فقد كبرت في السن. فقال له رئيس الشركة: نقبل تلك الاستقالة بشرط واحد، وهو أن تبني بيتا أخيرا لهذه الشركة. فأخذ على عاتقه أن يبني ذلك البيت بسرعة شديدة حتى ينهي ذلك البيت، ثم بعد ذلك يقدم استقالته. فإذا بالأبواب مفككة، وإذا بالجدران مهترئة، وإذا به يأتي سريعا إلى رئيس الشركة وقد أنهى بناء ذلك البيت المهترئ، ثم سلم تلك المفاتيح إلى رئيس الشركة. فقال له رئيس الشركة: إن هذا البيت الأخير هو هدية لك على عملك معنا في هذه الشركة. يا لله! فصدم ذلك الرجل، قال: كيف لم أتقن ذلك البيت؟ كيف لم أجعل ذلك البيت أفضل بناء وأفضل إعداد لأنه بيتي؟ كذلك أحبتي عبادتنا، صلاتنا، نوافلنا هي لله يطلبها منا، لكنها يوم القيامة هي ستكون لنا، فالله غني عن عباده. لنتقن تلك العبادة أحبتي، لأننا سنفاجأ أن هذه العبادة من صلاة وصيام وقيام هي لنا يوم القيامة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرفع قدر كل من نشر هذا المقطع، وأن يحقق له ما يتمنى.